ويتما السلام عليكم. نخ ان شاء الله يلقى عقيكني مليح نهار راكم تشارك اشكرود نخي شكراد نخي ضارنا ويندوز كل هاد مش سنيقال الكرعين كل حد السين خط اسموني غاسن شي مازال نقراسني تسقاني شكراد ويندوز نهار اني غسل نكير خاكم تيتشارك اختي سبحان الطريقه ينو تخزم مش تسكير انا عجبناكم صفام ديك كيدير اي تمسويت مع الطريقه اتخزم مشى سكير زعما ماشي هو هانت نشوي تعجب شي داك خلاص الطاس ماليني تعجب هي ديري غير يسوار ما قناص يكاس شويه نبواشيش نيخ شويه نرحمص سيتو هني وهذا سكير صفام ديك كيدير تمسويت مع الطريقه تخزم مشى سكير بسم الله تشكركني وسكور شي تمسويت ما يغاري ديابوني يتقنجامي يخزن الفيديوهاتينو يدجان كومونتير شكرا بارك الله فيكم سكور شيدكم كني ويجاب بسكور شي عافاكم فهم ديك الطريقه من يعجبكم ما تعجبناكم يشكرات بسم الله بيتتم شعافاكم جم عافاكم بارك الله فيكم بسم الله كما صافي من نخ نهار كيش نتشارك خي شكرات حيت ظني ضهري صغي خطنت ني سيكون شديت شاركه غاري اشكرات نيخ الكراين نيخ كل حد مش تسنيقه قاشنت ولي بي دو فو تورنت نشعر اذا اثنين سمعت كنتي جنوها وقماني تيغارينش يزرف تورنت وجيبو السياذخ جلي نيتوايي بيان لو بوشري ملا كوبي بوشري قصايث يسحقيث وشيتي دامو السياذ جلي عشتي لي ديجا بروبر مي جلي نيتوايي افيك فينيغر je l'ai nettoyé bien avec le vinaigre, je l'ai frotté partout et tout, je l'ai bien nettoyé. سياخ مليح سياخ سرخدج تورنت سياخ سرخدج حك مره تزدا سبحان شنا نومي تعجب الطاس تعجب سنا الطاس لا مره يني خرقنا برا المغرب ودسني تعجبشا طاوين ونشبع ذا ودسني تعجبشا تعجب يني مقران خرق ندير المغرب وها قاشنت كيسكر حيمس جانا الطاس تكني كيس جوبيه جا كيختي كيش جوبيه تختاري ديني مين يعلن واخا كيسكر حيمص غاري تفنجات نشحيمص pois chiches à peu près 200-250 grammes de pois chiches. Ça dépend de la quantité des pieds de veau et la quantité de la personne qui est à la maison qui va manger. Moi, il n'y a pas beaucoup de personnes qui mangent les pieds de veau. J'ai 3 gros oignons, 2 grosses tomates, 2 tomates مقرانين, une cuillère de tomates concentrées. تنجشت الطوماطيش يحاين تورنت وقت حيت تزديسي صباح الطاس الهريسه une petite cuillère de الهريسه un pot de كيمون colorant alimentaire c'est pas obligé poivre noir نخرحوها برشان الخرقوم باش سقان جنجبيل و نيخ يتودار يسمن باش سقان جنجبيل دا بسقان سمازيخت نيخ جنجبيل و جونجومبر فرانسيس بسمازيخت يتودار والله غير سامح نتايا وصافي مي تسخط صوا خط تسمور نتودارنا هي في الشاث 4 gousses d'ail ça c'est du gingembre je le coupe après un peu de l'huile d'olive à peu près 60 centilitres de l'huile d'olive زين ركاس كتا شويه زين ركاس نزيد الزيتون شويه ندير الشاث تعجب هي الطس يدون ان غو سبيسيال او بلان يتكيج نتبطا سبحان دي ماشا في الشاث مي ثقا ما شنو السميد توريت قد مش ما قال ما قال زقتيني نوع د مسكات نيخ تجوزت دروست وهاك المرح un peu de sel c'est obligé et on commence بسم الله صافي نقاش ندير دي كوكوط خصني نتكوكوط باش نتون بيان باش ندير دسن امشي نتاع الزند مريح كنتي ماميتا خصنا تجنتو با 5 ساعات هنا تورنت نشكوكوط 6 ساعات تفهمون صافي خاصك خزجت الزيتون وانت عريق خشا
حيت تسنت تحرقتني كنت عرقت مرات عدري تسنت كيف اتخزنت لو ريزولطا تزنت حيت نش ديجا سيختن وفي الطريقه هي تزدستا سبحان سوا الطاس حيت ودينا الطاس ما دستكن نشي نقبر جند عراقي ثنتواري خص عرقني قرب صور تي الشاتينا قسمتو بصر تواري مي نش ادقص باش ندير لك الطريقه هي اسكختي الشاط وتنت هذه الشاط حيت الطاس وتقنت هذه الشاط كشكرا دي الكينات ميتي الشاط تزدس نطا سبحان دريت نسوا الطاس نش نورمالمون الشاط تعجب شويه الطاس je coupe les 4 gousses d'ail. Je frotte le gingembre. نحط gingembre. ساعد déjà. Voilà. تنتي شغل هذا خرج شوفني. وتكرشا. Voilà. طماطيش. سينت الطريقينو تزان ثار انتي تخافي من بعد شويه باش قنتي الشاط شويه دروست ندقاو زجت ملح على حسب الذوق جيمي السل جيمي كو سا بور لانستون ابري جو غوت et je rajoute c'est il manque tomate concentrée. C'est très important la tomate concentrée. Les épices. الحراق باش تسقى الخرقوم شويه على حسب زين غاكنت صافي لوخا تسيخ تحرشخ لوخا الكراتون four moyen. Je laisse cuire à peu près 1h15, ça dépend. Je laisse une demi-heure. À chaque une demi-heure, je regarde. Voilà. Je mets un pot d'eau, caramel. Je mets 1 litre. ريترون ومن إذا سمكيه كوكوط خصك تسنقاس ندير كوكوط خصك تمسي دروس باش تحرق باش ماني تستقنتي تنانني تزدي السين تزدني الدجاج يتزدا سبحان كوريون بيرسيل باش تسقى القصبه مني كاين القصبه بيرسيل ملي عجبني تسخص الكرينات توضاري باش تسقى صافي نطيحها منه وخا نكراديو تاع 25 minutes 25 minutes عادي دي صاك بواشيش دي صاك خرحيمز 25 minutes هذا خديمو 25 minutes après je rajoute les pois chiches je le mets pas tout de suite صافي نكراديو خاص بالله صافي نقش طيحها من خرج خديمو ازين ساعات توالت j'ai laissé cuire une demi-heure de la cocotte minute feu moyenne كاس تمسي دير بسطوار انت دروس وجويه خاصك تمسي طوار انت قطاي كومونسا يموا il est déjà cuit la moitié maintenant je mets les pois chiches donc on va les créer voilà صافي je laisse cuire encore 20 minutes هتشخديم يجي 20 مينوت حتى هادي رحيمز السنه خصك تمسي دروس ولا تدي تحطو خامين وهاد بالله كوكوط هتشخديم غاز نعقد من بعد ان شاء الله صافي قشطه دي حامين خيوا وشكرو دني يوز ديفسي ما شاء الله يوز دا سبحان تعجيب هي مو خصها تروديس بو لا صوص الطاس ولا تعجيب باش نفلاصوص كنتو فلاصوص الطاس نشجي خص ولا صوص النص حيت متري سما نطس حاجه متري سما نطس شويه تعجب توالن تزدم الطاس سبحان تمنيك ان شاء الله هذاكم يعجب فيديو سيف سيوز دي الصباح ما شاء الله ان شاء الله هذاكم يعجب يتما سويتما ومني خاطر تنوني ان شاء الله مري عجبكم وتتم شي جيم كومونتير ابوني ما وصلتي ديري فيا وني ابوني نشا مني ان شاء الله هذاكم يعجب لي بلاي هذاكم تكا اثورت نوني بسلامه.